نوران؟ من وين طلعت هالطاولة؟ مين يلي جابها لهون؟ هي هون مؤقتا ورح تنقام بعدين، don't worry baby. بس في عنا مشكلة تانية. شو هي؟ احكي لشوف. المشكلة حكاية الشتاء. ندمانة ويا ريتني لو ما دخلت التصاميم الرجالية فيها. شو كنت متوقعة يعني؟ ايه أنا بحياتي كلها ما شفت خير من الرجال، nothing. لك حتى عارض واحد للبروفات ما عندي، baby face. كأنه في شيء منحوس بهالمجموعة، والله الصراحة أنا هيك حاسسني قلبي، يعني برأيي إذا ما عملناها أحسن، ما هيك؟ لك نوران منين جايبتي لي كل هذا الكلام؟ كرمال الله نحس شو هلا؟ مشكلتك الوحيدة بس عارض البروفات مو هيك؟ إيه مندبر لك واحد وبتخلص القصة، أنت بس ما تضايقي لي روحك الحلوة هي، اتفقنا؟ تمام baby. نوران خانم، جبت لك عارض البروفات الرجالية. ليك لو سمحت أخوة لحياة، ممكن تتحرك من قدامي شوي صغيرة لأنه مو شايفة عارضي بسببك. بصراحة عارض البروفا تبعك ما إجى على الشركة، ونوران خانم رح يطير عقلها من هالشي، فقلت لحالي كرمال ما يتعطل الشغل أنا بصير العارض تبعك. لك الله يسلم هالتم أخي جميل. نوران ليكي القياسات تبعه، برأيي مناسب كتير، شو رأيك؟ شوفي شو قولتكن يا حضرات؟ ها؟ في خامة عارض شي عندي؟ ها؟ ما رح أقدر فيدكن يعني؟ ما في أمل خلاص؟ Whatever. تالا يلا جيبي لي السموكينج. ايه يلا، لأنه البيك أخوة لحياة رح يجربه. إيش لا؟ هيك ها؟ بتعرفي أنا صح متضايق من أخوكي، بس أول ما أرجع رح أخده بالأحضان لأنه بفضله قدرنا ننعزل لحالنا. إيه والله مزبوط. تخيلي كان ممكن هلأ نكون علقانين مع أبوكي، وكل واحد منا بدنيا وعم نتحسر على بعض، وما في جده حكمت يوقف معنا. عن جد أنا كتير اشتقت لجده. وأنا كمان مثلك اشتقت له. طيب ما دق لحدا منكم؟ مستحيل يدق. ليش؟ القلوب اللي بتنجرح بسبب عيلة صار صلماز ما بتتداوى بسهولة. على القليلة بدها 50 سنة حتى يمشي حالها. أنت بتعرفي إني مستعد استناكي، يعني لو ما تزوجنا كنت بستنى. أنا ما كنت بستنى والله. ما بتستني معقول؟ ليش لحتى استنى؟ بس أنا مالي من عيلة صار صلماز اللي بتعرفيهم. لا تقول هيك. شوفي ليش حتى ما أقول؟ ولا شي، خلص انسى. حياة احكي لي شو صاير معك؟ من وقت ما رجعت من برا وانت مو طبيعية. ما صاير شي، أنا كتير منيحة. انت متأكدة؟ ايه متأكدة. طيب أنا بعرف كيف خليكي تصحصحي لكان. قومي تعي معي لشوف، يلا. شو بدك تساوي؟ بدي انزل أنا وياكي على البحر لشوف بدك تصحصحي ولا لا. لك بلا حكي فاضي مراد، نزلني شبك جنيت فجأة. ما حنزلك، وبدنا نساوي مثل ما قلت لك. أنا من البحر الأسود، هالحكي ما بخوفني. هلا منشوف. لك مراد، مراد عم تقولي شي ما عم بسمع. طيب ماشي، ارميني بالبحر لكان، يلا بسرعة روح ارميني لحتى تمرض حبيبتك وبعدين تصير تلوم حالك على هالعملة وتقلي لا تموتي حياة لا تموتي وتبكي علي. هاي انزلي، من كل عقلك بدي ارميكي؟ ليش وصلتي لقصة الموت فورا؟ معناتها بدك تحكي لي حياة. ما في شي، أنا منيحة ومبسوطة كتير. ماشي طيب، مدام هيك رح صدق. معقول أمه لهالولد تكون من جورجيا يا ترى؟ ولا من عنا؟ شو بتقولي؟ قديش بيكون عمره؟ نسينا نسأله إذا بنت ولا صبي. لك أنا شو دخلني بهالقصة؟ لما جاب هذا الولد سألني شي؟ لك يقصف عمره على عمره. ما بيصير تحكي هيك أمينة، لا تنسي إنه الولد ما عنده أم. يعني والله رح تندمي كثير بعدين. حاج لهون وبس، بكفي. شو دخلك انت؟ شو خصك فيهم؟ اصلا انت شو بيعرفك لك فاديه؟ شو بفهمك بهالقصه؟ انت عندك اولاد شي؟ قولي لي عندك عيله اولاد؟ انت خبي لي هالافكار تبعك لحالك وما بدي اياها، حتى اذا بيوم عملتي عيله واجاكي اولاد بتطبقيهم عليهم. معك حق أمينة، شو بيعرفني بهالقصص؟ يعني ربي دخيل اسمه ما رزقني بولد، طبعا شو بيفهمني؟ حكيت بدون ما أفكر، ما تواخذيني. ليكي رح أمشي هلأ، كنت ناطرة لحتى يجوا جماعة الكهرباء. الله يعطيك العافية أمينة. يا ربي دخيلك، كل من بيحكي من راسه من غير ما يفهم، إن كان صبي ولا بنت ولا منين ما كانت أمه. أنا شو خصني؟ أنا شو خصني بهالقصة أصلاً؟ ما بدي أشوف خلقته، حتى ما بدي أشوف حدا يبعدوا عني ويريحوني. لعمة. أي sorry أوتشي، أوتشي بعتذر منك، وجعتك أنا ما؟ مو مشكلة يا خانم، ما في داعي تعتذري، يعني مو نحن اللي بنتوجع من الإبرة، محسوبك اللي قدامك آكل إبر على قد شعر راسه. أوه. ليك الغرور تبعه لهاد، فكر حاله باباي الأخ. لا يا كأنه هالجميل طوفان حقيقي والله، كأني قلت طوفان، هي اسمها مبالغة زيادة يعني. اصحي لحالك يا بنت. أي sorry، ما كان بقصدي وجعك، sorry. ايه أكيد ما كان بقصدك، يعني يا خانم ديري بالك علينا، دللينا. صحيح أنا عارض، بس هالجسم مانو مصنوع من البلاستيك. بخوشتيني من الصبح وعملتيني مثل الغربال بين إيديكي. يا حبيبة قلبي انتي يلي جمالك سرق عقلي مني، غزيتيني أكبر إبرة بقلبي ومشي الحال، فهي الصغيرة ما بتوجع. ليكو على الحركات تبعه، ليكو. طبيعي يصير معه هيك وهو واقف بحضرة الملكة نوران يلي بترجع في الرجال. نوران خانم، أنا لبست وصرت جاهزة. Aşk laftan.